اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا، نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميع الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، فوق سدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب كاب قوسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي كاظم محمد بن عبد الله، نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بآواز بلند الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله.